انظر انظر انظر، اشوف فوزي، شوف البس عباية عاد البسها. ايوه طلع عين واحدة. ايوه خالي انا من معجبينك. كسر اللي فوق. تعال ها يلا بسرعة. شلونك خالي؟ زين. ايش اخبارك؟ ما تبين انت والله انت اللي ما تسأل عني ولا تدري. كله طالع بالبر هناك، انا وين اقدر اجيك؟ انا كم ادري لما نوصل عندكم. خالي سلام. هلا والله بخير اسلمك. هلا شنو؟ خشين. زين هذه بسم الله. خالي طلال. ايش تبين؟ امبي انت صدق؟ لا انا تمثال. ايش تبين؟ بتصور وياك تكفى. لا يبا لا اخي خالي ما صدق.